السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم تريو كودر بروجرامينج ويب سكول. عاملين يا رجالة فيديو جديد في السلسلة بتاعتنا، حلقة جديدة بإذن الله. زي ما انتم شايفين كده معاكم الرود ماب بتاعنا النهاردة. في الفيديو هنعرف حاجتين: ايه هي أهم حاجة انت هتستخدمها في فيجوال ستوديو، ده اللي أنا عايزك تركز عليها أكتر، وتاني حاجة ازاي تطبع في الكونسول بتاعك. هتتعلم أول سينتاكس كود معانا النهاردة. بص يا معلم، اولا كده في حبه حاجات عايزك تركز عليها. طبعا في حاجات كتير انت مش هتحتاجها دلوقتي، بس انا في حبه حاجات عايزك انت كمبتدئ تركز عليها. ايه هي؟ اول حاجه، في هنا عندك على الشمال حاجه اسمها solution explorer. لو مش موجوده بتيجي هنا اهي، بتدوس على view اهي، موجوده معاك solution explorer. لو مش موجوده تضيفها، او الشورت كات بتاعها هو كنترول WS. جميل جميل. دي اول حاجه عايزك تعرفها في فيجوال ستوديو. هتدوس يا باشا كليك شمال على على السوليوشن اكسبلورر، هيظهر معاك القائمه دي. القائمه دي هنا بتوريك المشاريع والبروجكتس بتاعتك. هو المشاريع او البروجكت بتبقى في حاجه اسمها سوليوشن اكسبلورر او السوليوشن بتاعك. يعني السوليوشن بتاعك هو اللي بيبقى كونتين للمشاريع بتاعتك. جميل جميل. طب انت عايز تضيف بروجكت تاني جوه السوليوشن، بتعمل ايه؟ بتيجي تدوس على السوليوشن، كليك يمين. بص، في حاجه اسمها بيلد سوليوشن. دي هشرحها لكم مع الكومبايليشن بروسيس الفيديو الجاي باذن الله. هشرحها لكم، هي ملهاش علاقه بالكومبايليشن، بس هشرحها في الكومبايليشن بروسيس لعده اسباب هقولها لكم الفيديو الجاي. هي عشان هي هتفهمك حاجات بعد ما تكتب الكود، فانا في الكومبايليشن بروسيس هشرحها لكم. حلو حلو. تيجي هنا يا باشا هتلاقي في كلمه اد هنا. لو دوست عليها برضو كليك شمال هيجي لك نيو بروجكت. تعالى نعمل نيو بروجكت مع بعض اهو. هيجي لك برضو نفس القائمه اكنك داخل تعمل سوليوشن جديد. دوس برضو كونسول اب زي ما احنا قلنا، تسميه اي حاجه بقى، قشطه يعني. يلا، برضو احنا شرحنا الكلام ده الفيديو اللي فات، ما شوفوش يرجع يشوفه. هتلاقيه فوق عندك على الشمال. يا باشا اهو بيعمل كرييت للبروجكت. الله، جالك بروجكت جديد. طب تعالى نشوف هو موجود في السوليوشن اكسبلورر ولا لا. تعالى اهو، لو دوسنا كليك شمال اهو، كده عندك تو بروجكت هم. البروجكت الاول طبعا هفهمكم دلوقتي اللي انا دوست عليه ده، بس ندوس على البروجرام دوت سي اس الاول اهو. البروجكت، وده البروجكت اللي احنا عملناه اهو. ده البروجكت اللي احنا عملناه اهو. جميل يا باشا، جميل يا باشا. ده اول حاجه انا عايزك تعرفها في فيجوال ستوديو، ازاي تعمل بروجكت وازاي تضيف البروجكت ده في السوليوشن بتاعك. في حاجه تانية انت ممكن تضيفها بقى في البروجكت مش في السوليوشن، عشان في فرق. طبعا الكلام ده مش محتاجين احنا دلوقتي نشرحه، بعدين. هتيجي هنا عند اد في حاجه اسمها كلاس. الكلاس دي مش هشرحها لك دلوقتي، بس عايزك تفتكر معايا الجمله دي عشان في الفيديوهات الجايه هتقابلنا كتير. عايزك تفتكر معايا ايه جمله كلاس دي. جميل جميل. ايه تاني اللي عايزك تعرفه في فيجوال ستوديو نفسه؟ عايزك تعرف مكان ده زرار مكان الرن. ده مكان رن، او الشورت كات بتاعه هو الكنترول اف 5. يبقى الشورت كات بتاع الرن للكود ايه؟ كنترول اف 5، او تدوس هنا. احنا عندنا 3 عمليات: رن وبيلد وديبج. ديبج هيبقى ليه فيديو لوحده. الرن هنشوفه دلوقتي مع بعض مع الجزء التاني في البرنت تو كونسول. و اسمه ايه ده، البيلد هنشوفه في الفيديو بتاع الكومبايليشن. جميل جميل. دول 3 حاجات لازم تركز عليهم كمفهوم. تمام تمام. هتيجي هنا في حاجه جميله قوي عايزك تنزلها من الاكستنشن اسمها، تعالى
ندوس على مانج اكستنشن. في حاجه اسمها هنا منزلها اسمها كلر كودر. كلر كودر دي وحاجه تانية عايزك تنزلها هي رينبو بريسز. الكلر كودر دي هوريك دلوقتي بتعمل ايه. تعالى بس نلغي المانج اكستنشن يا باشا. تدوس على ديبج، هتدوس على خانه الديبج، هتلاقي تحت اوبشنز، هتدوس على الاوبشنز هيجيلك القائمه دي اهي. حلو. هتنزل تحت لغايه لما تلاقي كلر كودر اللي هي دي. شفت اللي انا علمت عليها دي؟ هي دي كلر كودر. دي يا باشا انت بتقدر من خلالها تغير الوان الاتريبيوت، الكلاسز، الكونستراكتورز، الديليجيت، الانم والانم ممبر. بتغير كل حاجه في الوان الكود بتاعك. تمام. طبعا مش عايزين نغير حاجه، بس انا قلت ايه اقولها لكم كمعلومه اضافيه عشان تنزلوها. جميل جميل. الجزء الاول احنا عرفنا ان ايه important thing we would use in VS اختصار لفيجوال ستوديو. اول حاجه ان في 3 عمليات: الرن والديبج والبيلد. البيلد هنشرحها مع الكومبايليشن بروسيس، الديبج ليها فيديو لوحده في البيزكس نفسها، والرن هنشوفها دلوقتي. وعرفنا ان اختصار الشورت كات بتاع الرن هو كنترول F5. جميل جميل. عرفنا ازاي نفتح السوليوشن اكسبلورر اللي مش موجوده، عرفنا ازاي نعمل بروجكت جديد جوه السوليوشن اكسبلورر، وعرفنا ان في حاجه اسمها كلاس ممكن تضيفها جوه البروجكت بتاعك. ده اللي انا عايزك تفهمه في فيجوال ستوديو في هذا الاطار. تمام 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 يا شباب. تمام يا شباب. في حاجه بقى كمان ايه عايز اشرحها لكم هي، بس لا هنخليها في فيديو لوحده عشان نشرحها لكم بالتفصيل. جميل جميل. في معلومه زياده عايزك تعرفها. انت دلوقتي شايف البار تحت بتاعك اللي هو مكان البار بتاع الويندوز بتاعك تحت اهو موجود. انت دلوقتي بتشتغل على في اس ومش عايز البار ده يجي، مش عايز حاجه تضايقك. بتدوس 3 حاجات. بتدوس شيفت الت انتر، بيدخل معاك في مود اسمه فول سكرين، يعني بيبقى السكرين بتاعتك كلها في في اس زي كده. دي معلومه كده اضافيه ايه قلت اقولها لكم كده، معلومه ايه بره الصندوق، ممكن ما حدش يقولها لكم بس ممكن انتوا تكتشفوها، فبلاش نضيع وقت ايه في الاكتشاف الحاجات دي، اقولها لكم عشان اسهل عليكم. جميل جميل. يبقى شيفت الت انتر بيدخلك في مود الفول سكرين. طب يلا بينا ندخل الجزء التاني من الفيديو. تعالى يا باشا هقول لك ازاي تعمل برنت في الكونسول بتاعك والاول مره. في سينتاكس، السينتاكس ده هو الكود بتاع اللغه. يعني ايه الكود بتاع اللغه؟ يعني السينتاكس عشان تعمل برنت جوه الكونسول ليه سينتاكس معين اسمه console write line. وخلي بالك خلي بالك خلي بالك ده اسمه سينتاكس. جميل اهو يا عم سينتاكس كود عشان ما نزعلكش، ده اسمه سينتاكس كود. خلي بالك ان في حاجه مهمه جدا في سي شارب. سي شارب هي كيس سنسيتيف. كيس سنسيتيف يعني حساسه للحروف. تمام تمام. يعني ايه كيس سنسيتيف؟ يعني انت لو جيت كده عند كونسول وكتبت السي، بص لو جيت تقف على كونسول ايرور. ليه؟ هي كيس سنسيتيف، لازم حرف اول حرف في كل جمله يبقى كابيتال. هو كده كده اصلا الاي اي في فيجوال ستوديو بيخليها لك كابيتال عموما يعني، بس ممكن لو حاجه جلت كده ولا كده تعرف ان هي ممكن يبقى في حرف مثلا سمول في اول الجمله. وخلي بالك كمان حاجه، دي العلامه دي اهي حاططها لك جوه كيرلي بريسز عندك اهي. دي رول في سي شارب، رول ان سي شارب يعني كل كود لازم يبقى اخره العلامه دي. طب احنا مسحنا العلامه دي مفيش، ما ينفعش. هو ده اسمه السينتاكس بتاع اللغه بتاع الكود بتاع سي شارب، لازم العلامه دي تبقى موجوده اهي. رول ان سي شارب
كل اخر كود لازم تكتبه. تعالوا نعمل ايه؟ برنت للكونسول. الكونسول دوت رايت لاين بتاعنا ده السنتكس اللي بيعمل برنت في الكونسول. لازم تحط السترنج، وهنشرح السترنج بالتفصيل. لازم تحط السترنج ده او النص اللي انت هتكتبه جوه تو كوتيشنز، جوه تو دبل كوتيشنز، دي اسمها دبل كوتيشنز، دول دبل كوتيشنز. دي حاجه اسمها دبل كوتيشن، لازم السترنج او النص اللي انت هتكتبه لازم يبقى جواه. تعال نكتب اول نص اهو، هلو سي شارب اهو. يلا بينا نعمل رن. زي ما احنا قلنا ممكن تعمل من فوق او كنترول F5 يعني اللي انت عايزه اهو. لقد نتح بالسلامة اهو يا باشا. جاب لك الكونسول بتاعك، جاب لك الكونسول بتاعك اهو، مطبوع فيه هلو سي شارب. هو هنا بيقول لك بريس اني تو كلوز، دوس اي حاجة عشان تقفل الكونسول. انت كده كتبت اول سنتكس كود في حياتك. خلي بالك من الحاجات اللي انا قلت لك عليها، خلي بالك من ان لازم تكتب السترنج جوه التو دبل كوتيشنز دول، لازم تخلي بالك من دي مهمة جدا. لازم بعد كل كود تكتبه اخره دي، لازم تبقى اخره دي. ده console دوت رايت لاين اهو، تعال نكتبها لك هنا في كومنت. ده يسمى ده السنتكس بتاعك عشان تعمل طباعة في الكونسول اهو، print console. ده اهو console دوت رايت لاين. تمام تمام. هنكتبها هنا، استنى اهي يا عم، اسفين يا عم انجز اهو يا عم، ولا تزعل نفسك. تمام يا شباب، تمام يا شباب. يبقى احنا كده عرفنا، خلصنا تو بارت معانا الفيديو ده، اللي هو ايه اهم حاجه انت تستخدم الفيجوال ستوديو، وكمان ازاي تعمل برنت في الكونسول. تعال نجرب حاجه كمان كده اهو، كونسول دوت رايت لاين اهو. بص بيجيب لك اصلا اختيارات اهي اهي. تدوس كونسول دوت رايت لاين. تعالى يا عم، عايزين مثلا نكتب ايه؟ we are the most، مثلا we are the most مثلا professional code channel in YouTube. ادي اهي. ممكن نكتب تطبع في الكونسول كمان ايه، console دوت رايت لاين اهو، ومثلا دبل كوتيشن ما تنساهمش، we love trio coders programming web school اهو. في حركة حلوة بس هديها لك في درس السترينجز بإذن الله. ما تخليش النص كده يبقى طويل، يعني ده يعتبر كده انت كبروجرامر انت هو ليه طويل. في حاجة هقولها لك بس في درس السترينجز. وكده كان معانا فيديو النهارده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معاكم تري كودرز بروجرامينج ويب سكول. سلام عليكم، نشوفكم في فيديو جديد.